السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة الشربات او عصير القارص. نبداو المقادير. واش عندنا؟ عندنا citron، الحليب، arôme، l'acide citrique و zeste citron ولا المزهر، السكر وزوج لترات ماء. نبداو بالسكر. نزيدو الماء، هنا الماء normalement ندير زوج لترات على ضربه، بصح هاد لاني حنخلط فيه ما كفانيش، دوك نبدلو. هي نديرو زوج لترات ماء، السكر، هادي l'acide citrique، المزهر، و jus citron. هنا اللي يقول لي l'acide citrique لا لا ماشي مليحة، ماشي مليحة كي نكتروا منها. هنا راني نبدل parce que ما كفانيش اللي كنت حنخلط فيه. ونبدا نميكسي حتى يذوب هذاك السكر وذوب هذيك l'acide. هنا اللي ما عندهاش ال mixeur تقدر تخدم بال fouet هذاك تاع اليد normal، تقعد تخلط حتى يذوب هذاك السكر، تتاكد باللي السكر ذاب و l'acide citrique ذوب، surtout l'acide citrique. لو كان تقعد شوية ما تذوبش هي قادرة تفسد لنا ال jus تاعنا، قادرة تسيباريه هذاك. من بعد كي نزيدو الحليب كي ما تذوبش l'acide citrique يحبط الحليب ومن بعد القارص يطلع ويفسد لنا، تفسد لنا كامل الشربات. تسمى لازم هنا نتاكدوا باللي ذاب السكر وذابت l'acide citrique. هنا راني نزيد في الليترا deuxième. نزيدو arôme تاع القارص. هنا باش تتعزز النكهة تاع القارص. نخلطو دايما. في هذه المرحلة كي نجو حين نزيدو الحليب، ال mixeur تاعنا ما نرفدوهش على، نقعدو حاطينو ونميكسيو واحد 2 minutes حتى تجينا ديك الرغوه. لو كان نرفدوه يتسيبارا كلش. نزيدو ال zeste citron. الشربة تاعنا راهي واجدة، حطوها تبرد. هذاك الماء اللي درناه لازم يكون بارد من الاول déjà. De préférence الشربات تاعنا نشربوها هذاك النهار اللي درناها، ما نخلوهاش تبات، parce que لو كان تباتو فيها zeste citron كامل راح تولي مرة شوية. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله تطبقوها وتحطوا لي في التعليقات ان شاء الله. ما تنساوش ديروا like واشتراك. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله.